8 مارس الصراحه تندوزو يوم عادي بحال كاع الايام، غير هو في الخدمه هي اللي كتخليها كتبان متميزه بالهديه اللي كيقدموها لنا في كل عام. صراحه دي الحاجه اللي كتخليها مميزه بالنسبه لينا. كنبقاو ديما كنتظروا كنقولوا شنو الهديه اللي ممكن تدير لنا الخدمه في هذا العام. كنقول لها احنا مناضلات، خلاص المراه المزوجه وخدامه كتكون مناضله بزاف كاع. كنقول لها حد موفق لكاع جميع نساء العالم. خويا 8 مارس العيد ديال المراه، حنا المراه عندنا والدينا، عندنا خواتاتنا، عندنا دريات كيقراو معانا، فهمتي؟ يعني عيد زوين تبغي تفرحهم. خويا الله يخلي لنا والدينا بعد الام ديالنا، واي دريه ظريفه الله يخليها للوالدين، فهمتي؟ عندنا خوتنا، عندنا خواتاتنا، عندنا دريات كيقراو معنا، احترام وهادشي اللي كاين وصافي. ديالي الله يخليها ليا، الله يعطيني من نعوض لها داكشي اللي عطاتني هي والوالد ديالي. كيعني ليا اليوم العالمي لمناهضة حقوق المرأة، حقوق النساء. نبغي نقول لهم هو عيدكم سعيد، ودائما استمروا في النضال ديالكم من اجل الحقوق ديالكم، وما عمركم ما تيأسوا، وان شاء الله جميع حقوقنا غادي تتحقق. وسواء النضال النسوي او النضال العادي، وسيرتو في المغرب كاينين بزاف ديال الحقوق مازال ما تحققش بالنسبه للمراه. وعيدكم سعيد. اكيد هو ماشي يوم كافي باش نحتفلوا بعيد المراه، هو جميع ايامنا راه عيد، ولكن هي مزيان جميله هذه المبادره اللي دارت ديال اليوم العالمي لحقوق المراه. 8 مارس بالنسبه لي هو عيد المراه، وخصنا نرجعوا نعطيو المرأة الواجبات ديالها والحقوق ديالها ونحترموها ونقدروها، نعطيوها المكانة ديالها في المجتمع ديالنا. هو صراحة ما كافيش، ولكن رغم ذلك فهو كيعطيها بعض الحقوق ديالها وبعض الانطباعات ديالها. كنبغي نقول لهم بانكم خصكم مزيد من الصبر في هذه البلاد هذه، وتزيدوا تخدموا، وراه ان شاء الله يكون خير في هذه البلاد هذه. 8 مارس دابا حنا عرفنا دابا بان كان عندنا ولا عندنا عيد جديد، وحنا مزيان باش يكون عندنا هذا العيد الجديد، لان هذا كيزيدنا بواحد الشحنه وواحد الانفتاح. ما كناش نعترفوا بهذه الطريقه ديال المراه، ودابا المراه باش نعرفوا نقدروها حتى هي، وخصها تكون كيف كنحترموا المراه تحترم الراجل، وحنا المراه ديما في بحال واحد الكفه متوازنه معنا، حنا كنكونوا حنا وياها قد والمراه راه عندنا بحال شكل واحد الحديقه، واحد الجرده ديما تيخصك تهلا فيها وتسقيها وتراعيها وداكشي باش تعطينا واحد النغمه، واحد النسيم، وواحد الطبيعه جميله. لحقاش الا دخلت واحد الحديقه وشتي داك الطبيعه ديالها كتعيش بواحد الراحه وواحد النفسيه، ولكن الا خدتها محروقه ومهموله حتى انت الضيق النفسيه ديالك ما كتبقاش مرتاحه، وكتعيش ما كتعيش واحد المتنفس اللي هو جميل. وحنا كنشكروا المراه، والمراه كنهديو لها كل الحب ديالنا والتقدير ديالنا، كاننا اسمحوا لي كاننا رجال وهي انثى. ديما الذكر تيبغي الانثى والانثى كتبغي الذكر، وهذا راه غريزه وطبيعه مخلوقه فينا. وحتى الله تيقول لنا في القران الكريم، تيقول لك زين للناس من النساء حب الشهوات، بمعنى ان واحد الحاجه ما يمكن لك تفرق عليها، ما يمكن لك تخلي عليها. وحنا ديما كنشكروا المراه وفي الحياه ديال المراه، والمراه هي العين ديالنا وهي الروح ديالنا، وكنشكر كنهديو لها الحب والتقدير. اشترك الآن في قناة أشواق تيفي وفعل الجرس ليصلك كل جديد، وشارك الفيديو على مواقع التواصل الاجتماعي. أشواق تيفي، جريدة إلكترونية وطنية شاملة ومستقلة.